الاخوان، الدجاجة باغا تبيض، لقات حجبات تحت منها، تحاول تحتويهم تحتها. هي الان في استعداد لوضع البيضة، اللهم بارك. هذا هو l'avantage ديال الدجاج البلدي، اللهم بارك، بيضو كبير ومقنع مقارنة مع البيض ديال الفيومي. حتى هو البيض الفيومي لا بأس به، يعني قد ما كان عمر الدجاج فيومي قد ما كانت البيضة كبيرة. الاخوان باغي تبيض هذه، حنا نتسناو ان شاء الله حتى توضع البيضة. هاد البيضات ديال الدجاجات السابقة، ديال شي دجاج اخرينات لقاتهم هنا. دابا خصنا نحاول ممكن نزيد شوية تبن ولا شوية نجاره، نعمر لها الدنيا كلها بالنجاره باش تبيض على راحتها.